اهلا بيكم يا شباب ويا بنات بريب 3. ازيكم؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين. ها اخر فيديو يا ابو الصحاب، اخر فيديو يا نجم، اخر فيديو يا حبيبه قلبي في الالجبرا. خلاص انا فعلا وفيت بوعدي، قلت لكم هعمل لكم 3 فيديوهات ل3 اليونتات اللي موجودين في ثالثه اعدادي، وقد كان وده ميعادنا مع يونت 3. يونت 3 بيتكلم عن ايه يا صاحبي؟ بيتكلم عن حاجه اسمها البروبابيليتي. البروبابيليتي ايه البروبابيليتي دي يا صديقي؟ اللي هي علم الاحتمالات. البروبابيليتي إيه؟ علم الاحتمالات. اي حاجه في الدنيا بتختار منها بيكون اسمها سامبل سبيس. اسمها ايه؟ سامبل سبيس. يعني مثلا لو انت عندك زهره، فالسامبل سبيس بتاعك 1 و2 و3 و4 و5 و6. لو انت بترمي كوين يبقى انت عندك السامبل سبيس فيها هيد وتيل. لو انت بتختار مثلا في الفصل، فانت عندك ولاد وبنات. ففي كل حاجه في الدنيا بيبقى عندك الاوبشنز دي احنا بنسميها سامبل سبيس. لو السامبل سبيس دي جواها مثلا رقم 1 و2 ودول جوه دايره اسمها الاي، وفي دايره تاني مشتركه معاها اسمها بي جواها مثلا 3، وهنا مثلا في الحته اللي في النص دي مشتركه مثلا بينهم 4. فاحنا كده عندنا ايفنت اسمه A وايفنت اسمه B. الايفنت A جواه 3 ارقام 1 و2 و4. الايفنت B جواه رقمين اللي هم 3 و4، ومشترك بينهم ايفنت اسمه مش ايفنت، اليمنت اسمه كام؟ 4. فانا لو طلبت منك البروبابيلتي بتاعت الاي هتقول لي ثانيه واحده، الاي فيها 3 ارقام والسامبل سبيس كلها فيها 4 ارقام، فالبروبابيلتي اوف الاي بتبقى 3 على 4. لو طلبت منك البروبابيلتي اوف البي فانت هتقول لي ايه؟ هتقول لي البي فيها رقمين، يبقى الاجابه هتكون 2 اوفر 4، واللي هي ممكن يبقى ليها سمبليفاي هاف. لو سألتك عن البروبابيلتي اوف الاي يونيون مع البي، كأني بقول لك خد الاثنين مع بعض. الاثنين مع بعض. الاي فيها 1 و2 و4 والبي كمان فيها 3، فهم 4 ارقام على الاربعه يديني 1. وهنقول كمان شويه ان ال1 ده حاجه مقدسه في البروبابيلتي. طب لو سألتك عن الاي انترسكشن مع البي، يعني انا عاوز المشترك بين الاثنين. مستر المشترك هو 4، يعني هو رقم 1، يبقى الاجابه 1 اوفر 4. ظهر حاجه جديده السنه دي اسمها probability of A dash. ايه البروبابيلتي اوف A dash ده؟ دي معناها انك هتاخد كل حاجه ما عدا الاي. بص كده، شايف الاي؟ استبعد كل حاجه جوه الاي، فاكتشفنا ان هي element واحد بس 1 اوفر 3. ومن العلماء اكتشفوا ايه؟ اكتشفوا ان في علاقه بتربط ما بين البروبابيلتي اوف الاي والبروبابيلتي اوف اي داش، ومن هنا جه اول قانون في درسنا. البروبابيلتي اوف الاي داش هي عباره عن 1 ماينس البروبابيلتي اوف الاي. نفس الكلام تاني، البروبابيلتي اوف الاي بس عباره عن 1 ماينس البروبابيلتي اوف اي داش. ومش ايه بس، اي حرف انت عاوز تعمله الداش بيكون ايكوال 1 ماينس الحرف العادي. يعني لو قلت لك probability of x داش هتعمل ايه؟ 1 minus probability of x. لو قلت لك probability of x بس هتقول لي 1 minus probability of x داش. قشطه؟ ده اول قانون لازم تحفظه وتبصمجه. واكتشفنا شويه حاجات، ان ايه المشترك بين الاي والاي داش، فاكتشفنا ان ولا حاجه. لكن لما خدنا الاي يونيون مع الاي داش، فانا خدت كل حاجه في السامبل سبيس ده اداني اس. وبعد كده اخدنا لو اخدنا البروبابيلتي بتاعت الاي انترسكشن مع الاي داش، فدول دول فاي، فالبروبابيلتي بتاعت الفاي دايما 0. اما البروبابيلتي بتاعت الاي يونيون مع الاي داش المفروض الاجابه تطلع 1، لانك بتاخد السامبل سبيس كلها. دي كلها حاجات محتاجه تتحفظ. برضو من الحاجات اللي المفروض تكون حافظها ان البروبابيلتي اوف الفاي تطلع بزيرو، البروبابيلتي اوف الاس تطلع ب1. مفيش بروبابيلتي في العالم بتطلع حرف او بتطلع علامه. البروبابيلتي في الحياه بتبقى ما بين رقمين، ما بين الزيرو وما بين ال1.
اقل رقم توصل له هو الزيرو، اعلى رقم هو توصل. امتى تبقى زيرو؟ لو هي impossible event. يعني ايه impossible event؟ لو قلت لك probability of ان انا اطلع نار من بقي، مفيش الكلام ده يا مستر. البروبابيلتي بتاعت الامبوسيبل ايفنت كام؟ زيرو. البروبابيلتي بتاعت الشور ايفنت او السيرتن ايفنت بتبقى كام؟ يعني انا جيت قلت لك probability of الشور ايفنت تبقى الاجابه 1. السيرتن ايفنت تبقى ايه؟ 1. مستر حضرتك قلت شويه معلومات حلوه قوي، ممكن اخد سكرين شوت؟ اتفضل يا قلبي. اول قانون محتاجين نحفظه ان البروبابيلتي اوف الاي داش عباره عن 1 ماينس البروبابيلتي اوف اي، والاي ماينس الاي داش، ان الفاي 0 وان الاس 1، ان دول مع بعض بفاي وان دول مع بعض باس، وان لو نفس السؤالين دول بس حطيت بروبابيلتي دي هتبقى تديك 0 ودي هتديك 1. الامبوسيبل ايفنت 0 والشور ايفنت هيكون 1. تعالوا نشوف صفحه ثانيه علشان نكتب بقى فيها قوانين درسنا. درسنا متقسم 3 اجزاء. درسنا متقسم 3 اجزاء، انا بحب اقسمه التقسيمه الحلوه دي. بص بكتب ايه؟ بكتب هنا الجنرال، بكتب هنا الجنرال، القوانين العامه. عندي كم قانون؟ 3. البروبابيلتي اوف A يونيون مع B بيتفك probability of A بلس البروبابيلتي اوف البي ماينس البروبابيلتي اوف الانترسكشن. ليه نطقت انترسكشن؟ لان هو هنا قال يونيون، هنا نطقت انترسكشن. هكتب نفس القانون تاني بس هيبقى ساعتها الانترسكشن هيبقى عباره عن probability of الاي بلس البروبابيلتي اوف البي ماينس اليونيون، ماينس الايه؟ اليونيون. يعني هو يعني مستر مش هحفظ قانونين، انا هحفظ واحد والتاني عكسه. الاولاني هنا يونيون فدي انترسكشن، طب دي انترسكشن يبقى ده يونيون. قشطه؟ ماشي. القانون الاخير ان انا لو عاوز اجيب البروبابيلتي اوف A ماينس B بقول probability اوف الاي لو الحرف الاول ماينس الانترسكشن. طب القانون دوت يا مستر ممكن اغيره؟ ممكن اخليه بي ماينس ايه، ساعتها هكتب الحرف الاولاني ماينس الانترسكشن. يا جماعه عايزكم تفهموا القوانين عشان لو الحروف اتغيرت تعرف تتصرف. تاني لو قلت لك A ماينس B يبقى الحرف الاولاني ماينس الانترسكشن، طب لو خليتها X ماينس Y يبقى X ماينس الانترسكشن. دي قوانين الجنرال. يلا نشوف القانون التاني اللي بيتكلم عن حاجه اسمها mutually exclusive. mutually exclusive. الميوتشوالي exclusive دول 2 ايفنتس ما لهمش علاقه ببعض خالص. يعني هنا A وهنا B ما لهمش اي علاقه ببعض، بعاد عن بعض تماما. فانا لو قلت لك الانترسكشن بتاعهم فاحنا مثبتين الاجابه تبقى بزيرو. اما اليونيون بتاعهم هيبقى عباره عن ايه؟ هيبقى probability of A بلس البروبابيلتي اوف B. بس كده خلاص، بس كده خلاص. قشطه؟ طيب اخر معلومه ان لو انا جيت قلت لك A ماينس B بيبقى probability of A على طول، الحرف الاول على طول. طب لو قلت لك probability of B ماينس A هتكتب لي برضو الحرف الاول على طول. تحفه يا مستر، تحفه يا مستر، سهل جدا وبسيط قوي وظريف جدا ما فيهوش اي حاجه. نشوف بقى ايه؟ نشوف بقى التالت. التالت ايه بقى؟ نكتب باللون الاسود. يلا بينا. النوع الثالث بيقول لك انا لو عاوز A سبست من B. بص انا بقى دي بقسمها جزئين، لان اوقات يقول لك A سبست من B واوقات يقول لك B سبست من A. ايه يا مستر هي بتفرق؟ لو فهمت الاولى هتفهم الثانيه لوحدك. يعني ايه الاي سبست؟ يعني الاي كلها جوه البي. لو سالتك عن الانترسكشن فهتقول لي الحرف اللي جوه. انا بكتب كده جوه. طب انا لو سالتك هنا عن البروبابيلتي اوف الاي انترسكشن مع بي ما خلي بالك هنا البي هي اللي جوه واللي بره هو الاي، عشان البي كلها جوه الاي يبقى ساعتها الحرف اللي جوه اللي هو probability اوف بي. طب لو سالتك عن اليونيون، لو سالتك عن اليونيون فانت هتقول لي الحرف اللي بره. لو سالتك عن اليونيون هتقول لي الحرف اللي ايه؟ اللي بره. اكتب ايه؟
الحرف اللي بره A. طب لو سألتك عن ال A minus B أو سألتك عن ال probability of B minus A، بص يا إخواتي، وهنا سألتك عن ال probability of A minus B أو ال probability of ال B minus ال A. ركز بقى معايا عشان خاطر ربنا. A subset من B دي نفس الترتيب بتاع ده، طالما نفس الترتيب بتبقى زيرو. هنا A و B، هنا لا B و A، شايف B و A نفس الترتيب، يبقى الإجابة هنا إيه؟ زيرو. طيب التانية بقى هتبقى عبارة عن إيه؟ التانية هتبقى نفس الترتيب probability of B minus probability of A، بس كده خلاص. هنا هتبقى probability of ال A minus ال probability of ال B، بس كده خلاص. يعني بعمل الحرفين دول ماينس بعض. صاحبي أنا كده لميت لك كل القوانين. أنا هبعد تاخد سكرين شوت تحتفظ بالورقة دي، لأن الورقة دي فيها كل قوانين الدرس. جنرال، ميوتشوالي اكسكلوسيف، لو حاجه سبست من حاجه استاذنك خد سكرين شوت. انا خرجت بره الكادر تماما. خدت سكرين؟ خد تاني واحد كمان. ها قشطه عليك، عشان القوانين دي هتتشال. انا هشغل دلوقتي الاسئله. يلا بينا نبدا. اوكي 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 اوكي. يا ترى بنرجع ازاي؟ نعمل كده اهو، ونفتح كده اهو، ونجيب الفايل كده اهو، ونبدأ مسائلنا. يلا بينا. كويس، 10 دقايق شرح دي مش وقت كتير خالص. probability of impossible event، زي مثلا ان انا اطلع نار من بقي، مفيش الكلام ده ابو المساتر. الامبوسيبل ايفنت كام؟ زيرو. ادي اول مسألة خلصت. حلوة قوي يا مستر، الموضوع شكله لذيذ وبسيط. يلا. mutually exclusive، افكرك mutually exclusive يعني الاتنين بعاد عن بعض تماما، مفيش اي انترسكشن. فبيسالني على الانترسكشن، فهقول له ان الاجابه طلعت بزيرو. رجع تاني بيقول لي ميوتشوالي اكسكلوسيف، فقلت له تمام، ادي ايه وادي بي. راح قال لك البروبابيلتي اوف الايه بكذا والبروبابيلتي اوف ايه في بي في كذا، وعاوز الانترسكشن. مستر بقول لك ايه، هو مش حضرتك ما حفظنا ان الانترسكشن بتبقى الاجابه بتاعتها زيرو؟ امال ايه لازمه الارقام؟ فخ يا صديقي، فخ يا صديقي، وانت ممكن تقع فيه. خلي بالك الاجابه هتكون ايه؟ الاجابه هتكون زيرو. بيقول لك البي سبست من الايه. ثانيه واحده يا مستر اما ارسم. البي سبست من الايه، ماشي. وبعدين بيقول لك انا عاوز الانترسكشن. احنا اتفقنا الانترسكشن هو الحرف اللي بره، اليونيون. بص، انترسكشن اللي جوه، يونيون اللي بره. يبقى احنا هناخد الحرف اللي جوه. الحرف اللي جوه اللي هو مين؟ اللي هو probability of B. بس كده بس كده. يلا. الاي سبست من البي. ثواني ارسم يا مستر. الاي سبست من البي، عاوز اليونيون. يبقى يا مستر الحرف اللي بره، اللي بره، يبقى هاخد probability of B برضه. سؤال مضحك قوي، سؤال مضحك قوي، بس عايزك تكتب دي عندك يا صديقي عشان ما كتبتهاش في ورقه القوانين. together معناها intersection، or او كلمه at least معناها يونيون. ممكن لو سمحت تبصمجهم. الانترسكشن معناها together، at least معناها اليونيون. قشطه. يلا بينا. together، together يعني ايه together؟ اهو قال لك together. يعني ايه together؟ يعني intersection. يعني ايه هي الحاجه المشتركه بين الايفن والاود؟ ايه هي الحاجه المشتركه بين الايفن والاود؟ ها؟ مفيش يا مستر حاجه مشتركه. ازاي يعني حاجه مشتركه بين الايفن والاود؟ ما ينفعش. يبقى الاجابه هتطلع ايه؟ هتطلع زيرو. يا مستر ده قال لي together، صدقني together معناها intersection، اور او اتليست معناها يونيون، يعني هاخد ده وده مع بعض. لكن توجذر معناها حاجه مشتركه بين الايفن والاود، ومفيش اي حاجه مشتركه بين الايفن والاود. رمينا الداي مره واحده. probability of appearing a number less than 3. ايه هي الارقام اللي في الداي اقل من ال 3؟ هقول لي. تبقى 2 و 1، رقمين بس. يبقى رقمين من اصل 6 في الداي، اللي هي هتطلع بالكالكوليتر 1/3. بس كده خلاص، بس كده خلاص. يلا نشوف اللي بعدها. mutually exclusive، ادي A وادي B. عاوز الماينس بتاعهم. مستر الانترسكشن بزيرو، اليونيون البلس، الماينس الحرف الاولاني. الماينس هيكون الحرف الاولاني اللي هو probability of A.
كلها قوانين لو حفظتها تظبط الدنيا. الاي سبست من البي يعني ايه؟ يعني الاي جوه والبي بره. اداك الاي واداك البي وعاوز الماينس. ثانيه واحده يا مستر، ثانيه واحده يا مستر. حضرتك في السبست قلت لنا الانترسكشن بيبقى الحرف اللي جوه اللي هو الاي. في اليونيون حضرتك قلت الحرف اللي بره اللي هو probability of b. حضرتك بقى في الماينس قلت ايه؟ قلت لو نفس الترتيب هو عاوز ايه؟ لو نفس الترتيب يعني a minus b ها فبتبقى زيرو لو نفس الترتيب بتاع دول a و b a و b. لكن لو مختلفين وبقت b minus a كنت بتعمل ايه؟ probability of ال b minus ال probability of ال a. يا سلام. يعني هتكتب هنا probability of ال b minus ال probability of ال a يعني هتكتب 0.6 minus 0.2 تطلع 0.4. انا اسف ان انا كتبت غلط. ادوني فرصة اصلح. دي المفروض 0.2 تطلع الإجابة 0.4. قشطة. يلا بينا. Two events of sample space of random experiment بيقول لك إن الماينس بكده. طبعا دي جنرال. ليه؟ لأن هو ما نطقش mutually exclusive ولا نطق subset. وأنا عندي ثلاث قوانين في الجنرال. الوحيد اللي فيه ماينس هو الأخير. بص كده الاخير كان بيقول لك ايه؟ لو عاوز تجيب a minus b كنت بتجيب الحرف الاولاني minus الانترسكشن. minus الايه؟ الانترسكشن. فالاي minus البي هو اداهولك ب 0.5 والاي هو اداهولك ب 0.7 minus الايه؟ الانترسكشن. كانه بيسالك يا صديقي وبيختبر ذكائك. 0.7 شلت منها كام؟ بقت 0.5. اكيد 0.2. اكيد شلت منها 0.2 لان ال7 شلت منها 2 بقت 5 فعلا يا مستر. يبقى الاجابه هتكون ايه؟ 0.2. ادالك رسمه وخلي بالك الرسمه دي بتاكد ان دول ميوتشوالي اكسكلوسيف بعاد عن بعض تماما. بيقول لك انا عاوز الحاجه اللي موجوده في بي ومش موجوده في ايه. هو يا مستر ثانيه واحده مش دول ميوتشوالي اكسكلوسيف؟ حضرتك عاوز probability of b minus الايه بتكتب probability of b على طول بس كده. البي بقى فيها كام رقم؟ فيها 1 2 3 يبقوا 3 ارقام اوفر التوتال 3 4 5 6 7 يبقى 3 اوفر 7 هي دي الاجابه. دول ميوتشوالي اكسكلوسيف فالماينس هو الحرف الاولاني 3 على 7. عندك شوية أرقام مترقمين من 1 لحد 20 أكتبهم؟ لا طبعا إيه العبط ده؟ عاوزين الأرقام اللي مالتيبل أوف 7. 7 14 21 28 30 35 42 دي الأرقام اللي مالتيبل أوف كام؟ 7. المالتيبل أوف 7 كأنه بيسألك على تيبل 7. مين الأرقام بقى اللي موجودة في دي من 1 ل 20؟ أنا شايف إن ال7 وال14 بس هما اللي معانا. يبقى هما رقمين من أصل كام رقم؟ من أصل 20 يعني هتبقى 1 over 10 بس هو عاوزها بالبرسنتج باي 100 على طول. برسنتج بعمل باي 100 تطلع 10%. تطلع إيه؟ 10%. تطلع 10%. يلا تفتكر البروبابيلتي اوف الايه والاي داش مع بعض بكام؟ 1. ما هو اصل الايه والاي داش دي عكسها. ما هو حاجه وعكسها يبقى انا خدت كله. خدت الحاجه وعكسها وجمعتهم مع بعض. عايز تكتبها عندك يا صديقي في ورقه القوانين. انا اسف ان انا ممكن اكون ما كتبتهاش بس توقعت ان هي ممكن تيجي بالمخ يعني بروبابيلتي اوف اي بلس اي داش يبقى اجابتها هتبقى ب1. دي بقى كتبناها. الانترسكشن بتاع حاجتين عكس بعض فاي فدي كانه بيسالك على البروبابيلتي اوف الفاي فالاجابه هتكون 0. اوعى يا صديقي تقع في فخ الاختيار ده. ليه؟ لو ما كانش فيه حرف البي ده كنت هختار فاي لكن معنى ان هو كاتب لك بروبابيلتي يعني الاجابه لازم تطلع رقم فالاجابه لازم تطلع رقم فالاجابه طلعت 0. اهو السؤال بقى ايه تاني بس من غير بروبابيلتي. تفتكر ايه لو حطيتها مع الاي داش ده يديني السامبل سبيس كله لكن لو قلت لك بروبابيلتي اوف ايه انترسكشن مع اي داش
ده يديني 0. ولو قلت لك probability of A يونيون مع ال A داش ده بيدينا 1. فكده ال A مع ال A داش هي اللي بتطلع اس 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 اس. السلام عليكم. اس اس السلام عليكم. يلا حلوة قوي دي، حلوة قوي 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 المسألة دي. واحنا لسه قايلين من شوية ايه؟ ان الاتنين مع بعض بكام؟ البروبابيلتي اوف A والاي داش مع بعض بكام؟ 1. طب تفتكر لو هما الاتنين ايكوال يبقى كل واحدة منهم بكام؟ بنص، بهاف. ما عشان يبقى هاف وهاف 1، بس هما كده قد بعض وفي نفس الوقت هما الاتنين مع بعض بكام؟ 1. يبقى البروبابيلتي اوف الاي بكام؟ بهاف. الاجابة هتطلع هاف. لو قال لك ايه قد الايه ده اكتبها يا صاحبي في ورقه. انت بتموت في البصمجه يا صاحبي، اكتبها في ورقه القوانين يا صاحبي وبصمجها. بصمجها وبصمجها. انت بتحب البصمجه، انت راجل تعشق البصمجه. بصمجت لك كل القوانين، قلت لك شويه نوتس اكتبها معاك في الورقه، يبقى كله بتبصمج. يلا. ايوه يا مستر انا فاكر حضرتك اول قانون قلته في السيشن النهارده 1 ماينس probability اوف A ده الاي داش. فخلاص يبقى 1 ماينس البروبابيلتي اوف A ب 1 اوفر 3. لما حسبتها طلعت 2 اوفر 3. سهله قوي يا مستر. قوانين يا مستر لو انا حفظتها خلاص الدنيا لذيذه جدا. جامده موز. ركز معايا عشان دي تقيله، اتقل الاسئله في التشوز بيني وبينك عشان اكون صريح معاك. بيقول لك ان البروبابيلتي اوف A قد 4 مرات من البروبابيلتي اوف A داش. ماشي اوكي. ادي البروبابيلتي اوف A ايكوال 4 مرات من البروبابيلتي اوف A داش. طب انا في حاجه، انا ممكن اشيل دي اللي هي probability of A واحط القانون. انا حافظ قانون 1 ماينس probability of A داش. عندك حق صح، ده القانون بتاعها مظبوط. ممكن اطرد ده الناحيه الثانيه يروح بالبلس يبقى ال1 ايكوال 4 probability of A داش بلس probability of A داش برضه. يبقى انا طردت ده بدل ما بالماينس وديته بالايه؟ بالبلس. 4 probability of A داش ومعاهم واحده probability of A داش يبقوا 5 probability of A داش. يبقى 1 equal 5 probability of A داش. طب انا محتاج اتخلص من دي، ال5 لازقه يعني باي تروح بالديفايدد. يبقى البروبابيلتي اوف A داش equal 1 على 5. هل موجوده في الاختيارات؟ لو حولتها ديسيمال هتطلع 0.2. جرب كده 1 over 5 تطلع 0.2 مظبوط. تحفه. بس يا حبيب قلبي يبقى الاجابه 1 over 5 اللي هي 0.82. نشوف اللي بعدها. بيقول لك نسبة نجاح العيال 95%، يبقى نسبة سقوطهم كام؟ باقي ال100 يبقى 5%. سؤال عبيط، سؤال عبيط. طب نسبة نجاح العيال 0.4 اللي هي 4 اوفر كام؟ يعني 4 من 10 نجحوا، يبقى كام واحد سقط؟ يبقى الباقي ال6 اللي باقيين، يبقى 6 اوفر كام؟ 10 اللي هي لما كتبتها على الكالكوليتر طلعت كام؟ 6 اوفر 10 تطلع ب 3 على 5. كنت فكرت فيها اسهل، يبقى 3 اوفر 5. قشطه؟ قشطه. اللي تشوز خلص، اللي تشوز خلص. الايساي سهل، سهل وبسيط وبص لذيذ جدا جدا وما فيهوش اي حاجه. اهم حاجه تحدد انت انهي نوع من الثلاثه، جنرال ولا ميوتشوالي اكسكلوسيف ولا سبست. يلا نبدا. ما جابش سيره لاي حاجه، يبقى ده جنرال. هو عاوز مين؟ هو عاوز الانترسكشن. انا حافظ يا مستر ان الانترسكشن ايكوال probability of A بلس probability of B ماينس البروبابيلتي اوف A انترسيلولر. هو قال انترسكشن يبقى انا اقول يونيون. يلا نكتب ارقام. ال A ب 0.4، ال B ب 0.5 ماينس اليونيون يبقى 0.7. يلا نحسب بالكالكوليتر. 0.4
بلس 0.5 ماينس 0.7 مش محتاج كالكوليتر 0.2. خلصنا اول سؤال اي سي. هي سهل بس عشان ده جنرال. السؤال التاني اداك رسمه ولا يهزني، انا رسمه بقى مش رسمه، انا جامد. يلا بينا. عايز الانترسكشن. ايه الحاجه المشتركه بين الاي والبي؟ 5 يبقى هو رقم 1 اوفر 1 2 3 4 5 6 يبقى 1 اوفر 6. طب عاوز اليونيون. يا سلام، هاخد كل اللي في السيركلتين 1 و3 و5 و2 و4 5 ارقام من السته يبقى 5 اوفر 6. خلصت. probability of A and B are two events وما جابش سيره اي حاجه، لا قال mutually exclusive ولا قال ان هما subset. يبقى ده القانون العام. هو عاوز اليونيون. يلا بينا. A يونيون مع البي يبقى probability of A plus probability of B minus الانترسكشن minus الانترسكشن. A ب 0.4 والبي ب 0.6 minus 0.3 يطلع 0.7. هي خلصت. ايه ده؟ كنت فاكره تشوز، رايح ادور على التشويسز. كده خلصنا السؤال ده. نشوف اللي بعده. بيقول لك انا عاوز A and B are two mutually exclusive. هي ذكر ان احنا الايه القوانين الثانيه. اوكي، انا عارف ان اليونيون، قانون اليونيون بتاعنا بيبقى عباره عن ايه؟ probability of A بلس البروبابيلتي اوف البي. يا سلام زي الفل. اليونيون هو اداهولك ب 5 على 12. الاي هو اداهولك 1 اوفر 4 وهو عاوز مين؟ يا سلام سلم. مفيش ابسط من كده. نطرد دبل ماينس يعني هنكتب 5 اوفر 12 ماينس 1 اوفر 4. يا سلام تحفه. يبقى البروبابيلتي اوف البي ايكوال 1 اوفر 6. بس كده خلاص خلصت. سهله موز. يلا صديقي العرة. عاوز البروبابيلتي اوف occurrence of two events together. لو سلمت المسألة دي لمخك هتجاوبها غلط، لكن لو انت مبصمج معايا ان كلمة together معناها intersection وكلمة or او at least معناها union، يعني طالما هو قال together يعني كأنه بيسألني على الانترسكشن. طبعا ما جابش سيره ميوتشوالي اكسكلوسيف ولا فهستخدم القانون الجنرال probability of A بلس probability of B كل ده ماينس probability of A اليونيون مع البي. يلا بينا. probability of A اهي 3 على 8 بلس probability of B اهي 1 over 2 ماينس اليونيون بكام؟ اليونيون ب 5 over 8. يلا كالكوليتور. 3 على 8 بلس 1 على 2 ماينس 5 اوفر 8. كالكوليتر محتاجه تتفجر. ايكوال 1 اوفر 4. خلصت. هو شيك شاك شوك. ماشي. بص، في حاجات اداها لك تنفع مع اي حاجه، زي انه قال لك البروبابيلتي اوف A 1 اوفر 4 والبروبابيلتي اوف B تنفع بكام؟ يعني دي جيفن شغاله معاك في اي طلب، يعني انت لو هو طالب منك طلبين وهتقسم السبوره نصين، دول شغالين معاك هنا وشغالين معاك هنا. طيب هو عاوز اليونيون وراح مدي لك الانترسكشن. جاب سيره الميوتشوال اكسكلوسيف؟ لا. جاب سيره السبست؟ لا. يبقى ده جنرال. يعني حضرتك لو عاوز تجيب اليونيون هقول probability of A plus probability of B minus probability of A intersection مع B. A بكام؟ ما انا قلت لك بقى دول شغالين معاك في كل الطلبات، يبقى 1 over 4 plus B ب 2 over 3 minus ده 1 over 6. يلا نحسب. استنى يا جماعه هكتب 1 over 4 plus 2 over 3 minus 1 over 6 طلعت 3 على 4. في المسألة الثانية بقى راح قال لك بص الاي سبست من مين؟ من البي، بس هو عاوز اليونيون. عاوز ايه؟
احنا قلنا الانترسكشن الحرف اللي جوه اليونيون الحرف اللي بره، يعني لو انت حضرتك عاوز البروبابيلتي اوف الاي يونيون مع البي فانت محتاج تجيب بس البروبابيلتي اوف البي. طب ما انا البي معايا اهي يا مستر، دي تبع الطلب الاول. لا، الاثنين دول موجودين في ايه؟ في الطلبين. يبقى probability of b to over 3. اوكي هانت. يلا برضو هنا هنقسم السبوره نصين، ودول شغالين معانا في كل الطلبات. هو عاوز probability of ايه؟ قال لك اول حاجه ان هما mutually exclusive، يعني الاثنين بعاد عن بعض. طيب طالما بعاد عن بعض النسبه لليونيون كان القانون ايه في اليونيون؟ كنت بتكتب كده probability of A بلس probability of B. زي الفل. ده معاك اهو 1 over 3، والايه هو عاوزه، والبي هو اداهولك 1 over 12. يبقى انت كل اللي عليك تعمله انك تطرد دي بالماينس عشان تجيب البروبابيلتي اوف ايه؟ ايه. يبقى 1 over 3 minus 1 over 12 طلعت 1 over 4. يبقى الاجابه هنا 1 over 4. طب قال لك ان البي سبست من الايه. البي سبست من الايه؟ انا عارف ان في حاله السبست اليونيون بيبقى الحرف اللي بره. يبقى انا لو محتاج اجيب probability في ايه فانا ممكن اجيب اليونيون. طب ما هو مديهولك 1 over 3. يبقى البروبابيلتي اوف الايه ايكوال 1 over 3. تاني يا جماعه اقول تاني ولا تمام؟ تمام. هي الموضوع سهل ليه؟ الموضوع بسيط ليه؟ لان هو عاوز السبست، فانا عارف ان لما يكونوا سبست اللي بره ده اليونيون. طب ما خلاص انا عاوز اللي بره ده اليونيون هو مديهولك 1 over 3 كتبته وخلصت. نشوف اللي بعده. نقسم السبوره نصين لانه طالب طلبين. مره جنرال، دول كلهم جنرال وهو عاوز اليونيون. يا سلام، حافظ القانون. اليونيون عباره عن ايه؟ A بلس البي ماينس الانترسكشن. يلا بينا. الاي بكام؟ 1 over 2 بلس البي بكام؟ 1 over 3 ماينس الانترسكشن اللي هي كام؟ 1 over 8. يلا نحسب. 1 over 2 بلس 1 over 3 ماينس 1 over 8. طلعت 17 over 24. نروح الناحية التانية. mutually exclusive. يعني ايه mutually exclusive؟ يعني الاي والبي بعاد عن بعض. هو عاوز اليونيون. ها؟ اليونيون يا مستر، اليونيون بتبقى ده بلس ده، بتبقى probability of A بلس probability of B. يلا الاي بكام؟ بهاف. طب والبي ب 1 over 3 يطلع 5 over 6. بس كده عشان هو كان عاوز ايه؟ هو كان عاوز اليونيون. نشوف اللي بعده. طالب طلبين. يلا بينا. خلي بالك المعلومه دي انا كنت من شويه عمال بزعق فيها وبشخط فيها وبقى لو الاي قد الاي داش، انا عارف ان الاثنين مع بعض ب1 يبقى كل واحده منهم بكام؟ هاف. صح. يبقى البروبابيلتي اوف الاي بهاف. طب هو عاوز البي، وعلى فكره مديني ان البروبابيلتي اوف البي 5 over 8 من البروبابيلتي اوف ايه. طب ما يا سلام سهل قوي. البروبابيلتي اوف، انت قلت لي البروبابيلتي اوف بي ايكوال ايه؟ 5 على 8 باي بروبابيلتي اوف ايه. ماشي. يبقى 5 over 8 ملتبلاي الهاف اللي هي ايه دي، هتبقى 5 over 16. ادي اول اجابه. كان عاوز اليونيون وما قالش لا ميوتشوالي اكسكلوسيف ولا سبست ولا اي حاجه. يبقى دي الايه الجنرال. يبقى probability of A plus probability of B. القلم شحر والفايل فصل. ليه؟ ادوله فرصه بقى يفوق. معلش. تعالى يا فايل يا وحش. تعالى يا فايل يا وحش. يلا. plus probability of B minus probability of A intersection and D union. يلا نعوض. الاي بهاف والبي اهي جبناها هنا 5 over 16 ماينس الانترسكشن اهي 1 over 16.
ادوني فرصة بقى احسب. 1 over 2 plus 5 over 16 minus 1 over 16 طلعت 3 over 4. احلى مسا عليك يا مستر. صح الصح، انت راجل صح الصح، والاجابة دي صح الصح، وكله تمام زي الفل. يلا الاي ب 0.3 والبي ب 0.6 والانترسكشن ب 0.2. ماشي سهله. يا لهوي ده طالب 3 طلبات، ايه الشغلانه المرار دي؟ ما قالش لا ميوتشوال اكسكلوسيف ولا سبست، يبقى ده جنرال. يبقى اليونيون هيبقى A حلو قوي الصوت دوت يا جماعه. probability of A اهي 0.3 بلس البي اهي 0.6 ماينس الانترسكشن اهي 0.2 تطلع 0.7. كمان كان عاوز الاي ماينس بي، انا فاكر القانون بتاعها الحرف الاولاني ماينس الانترسكشن. ماشي الاي بكام؟ 0.3 ماينس الانترسكشن اللي هو 0.2 يطلع 0.1. عاوز الاي داش 1 ماينس البروبابيلتي اوف اي، يبقى 1 ماينس 0.3 يطلع 0.7. تحفه تحفه تحفه، وبجد وانس انك حفظت القوانين الموضوع خلص جدا يعني. حلو قوي بقى السؤال ده، تعالوا نتكلم فيه مع بعض. اوكي يلا بينا. If S is a sample space of a random experiment of equal outcomes. ماشي، عندي sample space اختار منها شويه حاجات، وعندي تو ايفنتس، واحد اسمه A وواحد اسمه B. حدثين. الحدث الاول لما جيت اختار منه لقيت ان هم 13 اختيار، وهم كلهم كانوا كام؟ كانوا 24. يا سلام. يعني انا مثلا قلت عاوز الايفن، رحت مختار طلعوا 13 وهم كلهم كانوا كام؟ 24. طب ما انا كده يا مستر على فكره جبت البروبابيلتي اوف الايه، هيبقى 13 على 24. على فكره ده السؤال الاول. عاوز البروبابيلتي اوف occurrence اوف ذا ايفنت ايه اللي انا لسه كنت بحكي فيه اللي هم 13 على 24، يبقى ده اجابه السؤال الاول. عاوز كمان together. together يا مستر دي معناها ايه؟ معناها يا مستر intersection. خلاص يا مستر يبقى probability of A بلس probability of B ماينس probability of A يونيون مع B. يا رب يا مستر يكون معاك كل حاجه. لا معاك كل حاجه ان شاء الله. A هناك اهي 13 over 24. طب والبي الحمد لله معاك برضو اهي 5 over 12 ماينس اخيرا اليونيون معاك برضو اللي هي 5 over 6. ودلوقتي وقت ان انا احسب 13 over 24 plus 5 over 12 minus 5 over 6 طلعت 1 over 8. زي الفل زي الفل يا مستر طيبو زي الفل. نشوف اللي بعده. ثواني كده معلش. يلا. In the experiment of rolling a pair die once if the A is the event of a prime numbers والبي ارقام اقل من الفايف. لا ده احنا محتاجين نكتب بقى الداي. الداي كان فيها كام رقم؟ 1 2 3 4 5 6. البرايم 2 و3 و5 ثلاث ارقام، يبقى 3 over 6 اللي هي هتطلع بهاف. دي مين؟ دي البروبابيلتي اوف الايه. كمان بيقول لك ارقام اقل من الفايف. يا سلام، ارقام اقل من الفايف 4 3 2 1 اربع ارقام، يبقى 4 over 6 اللي هي هتطلع 2 over 3. كده انا جبت برضو البروبابيلتي اوف بي. هو عاوز اول حاجه البروبابيلتي اوف ايه وانا الحمد لله جبته له. كان عاوز بقى ايه؟ together. يعني ايه together؟ يعني intersection. ايه الحاجه المشتركه بين الارقام البرايم وبين الارقام اللي اقل من الفايف؟ لا ثانيه واحده بس اكتبهم. دي الارقام البرايم ودي الارقام اللي اقل من الفايف. ايه ده؟ فين الثري؟ ايه العبط اللي انا عملته ده؟ معلش يا جماعه انا اسف سقطت الثري. ايه بقى الحاجه المشتركه بين دول؟ انا شايف يا مستر ان ال2 مشتركه والثري مشتركه بس، يبقوا دول كام رقم؟ رقمين اوفر الستة، تطلع الاجابه 1 over 3.
فهمتك يا مستر. together دي معناها intersection، يعني الحاجة اللي موجودة هنا وموجودة هنا، البرايم واللي في نفس الوقت أقل من الفايف. طلعوا رقمين بس 2 و 3 يبقى 2 over 6. قشطة. يا إلهي على هذه المسألة. أرجوك صديقي استمتع معايا بالمسألة دي، أرجوك أرجوك، لأن المسألة دي بحبها وبتمتعني شخصيا. عندنا فصل، الفصل ده فيه 40 بني آدم، ده كتير قوي بس تمام يعني مش مشكلة. 40 بني آدم، الفصل فيه 40، 30 منهم نجحوا في الماث، 24 منهم نجحوا في الساينس، و20 واحد نجحوا في الامتحانين. ثانية واحدة بقى يا مستر، أنا هعمل دايرة للماث وهعمل دايرة للساينس، ومحتاج أقول حاجة، تحياتي للي ما نجحوش في الاثنين، عشان هيطلع في ناس ما نجحوش في الاثنين. ها، انا بس بحييهم لان دي ناس صح الصح، المادتين ما حدش ينجح فيهم. الماس فيه 30 واحد والساينس فيه 24، بس ثانيه واحده انا هبدا بالمشتركين. المشتركين كام؟ 20. اللي نجحوا في دايره الماس المفروض 30، منهم 20 نجحوا في الاثنين، فكده اللي متبقي جوه الماس بس 10. الساينس المفروض ان السيركل بتاعته توتال تبقى 24، انا بقول لك اللي نجحوا في الماس والساينس 20، يبقى المتبقيين كام؟ 4. لو انت ذكي تقول لي بقى اللي ما نجحوش في المواد لا ماس ولا ساينس كام واحد؟ يا مستر الفصل كله فيه 40 بني ادم، 10 و20 تبقى 30، 34 يبقى يا مستر اللي ما نجحوش في اي حاجه 6. هو عاوز الناس اللي نجحت في الماس، يا سلام، الدايره بتاعت الماس فيها 30 واحد، يبقى 30 over 40 تطلع الإجابة 1 over 3، تطلع 3 over 4. طب عايزين الناس اللي نجحت في الساينس بس، الساينس بس يا مس، ساينس بس، الساينس اونلي 4 over 40 اللي هي تطلع 1 over 10. طب عاوز كمان اللي نجحوا في مادة واحدة اتليست، يعني ايه اتليست؟ يعني يونيون، صح، تحفة. اتليست وكلمة اور معناهم يونيون، يعني أنا عاوز الماس والساينس مع بعض. 10 و 20 30 يبقى 34 over 40، والسمبليفاي هيتعبني شوية بس تقريبا هيطلع 17 على 20. صح، 17 على 20. خرافية، تحفة، متعة الدنيا كلها فيها. اصلا انت هتلخبط، هتلاقي نفسك مش عارف تحط ال 10 فين وال 20 فين وال 4 فين، وهتلخبط في البروبابيلتي كمان، هتبقى بص حياتك صعبه شويه. يلا، عاوزين non occurrence of ال A، يعني ايه؟ يعني probability of A dash. طب انا ممكن اجيب 1 minus ال probability of A. استنى يا مستر لما اجيب لك probability of A على جنب، ال A اللي هي دي فيها 3 ارقام، يبقى 3 على 1 2 3 4 5 6، يبقى 3 على 6، يبقى هعمل 1 minus 3 over 6 تطلع هاف. طب عاوز occurrence of A or يبقى union A و B مع بعض فيهم كام رقم؟ 1 2 3 4 5، يبقى 5 over 6. هي سهلة موت قوي، تحفة، بسيطة، خفيفة، ظريفة. ما قالش لا mutually exclusive ولا subset، يبقى القوانين العامة. يبقى اليونيون هيبقى probability of A plus ال probability of ال B minus ال intersection. يلا بينا، يعني 0.8 plus 0.7 minus 0.6 تطلع 0.9. طب كمان كان عاوز ال A minus B، برضو القانون سهل قوي، probability في الحرف الأولاني minus ال intersection. ال A بكام؟ ال A ب 0.8 minus ال intersection 0.6، لما نعمل لهم minus تبقى 0.2. هي السامبل سبيس فيها كل الارقام دي، الاي فيها 4 ارقام والبي فيها 4 ارقام. ايه المشترك بين الاثنين؟ ال2 مشتركه بس، مفيش حاجه مشتركه تاني. ال4 لا، ال6 لا، ال7 لا، ال8 لا. ماشي، هو عاوز probability of A. يا سلام، 1 2 3 4، يبقى 4 اوفر 1 2 3 4 5 6 7، يبقى 4 اوفر 7. طب عاوز البي داش، ماشي، دول البي،
ارميهم في الزباله وخد الباقي. يعني ايه ارميهم في الزباله؟ يعني كنسل ال 2 وكنسل ال 3 وكنسل ال 5 وكنسل ال 7، خد الباقي 1 2 3، يبقى 3 على 7. مستر مش عايز اعملها كده، اعملها بالطريقه الثانيه عادي اللي هي 1 ماينس probability اوف بي. استنى، البي 4 يبقى البي 4 اوفر 7 دي probability اوف مين؟ اوف البي. يبقى انت هتعمل ايه عشان تجيب البروبابيلتي اوف بي داش؟ ها دي طريقه ثانيه، 1 ماينس 4 اوفر 7 هتطلع برضو 3 اوفر 7، هي نفس الطريقه بالظبط. عاوز اليونيون، حاضر. اليونيون هي عباره عن ايه؟ خد الاثنين مع بعض، استنى كده، ال2 ال4 ال6 ال8، كمل، ها ال3 ال5 ال7 كل دول معانا 1 2 3 4 5 6 7، يبقى دول 7 ارقام وهم كلهم 7 ارقام صح؟ 2 3 4 5 6 7 8 صح 1 كله معانا. اصل اليونيون ده معناه كلهم هيبقى ب 1. يلا بينا فاكرين دي لما جت واحده شبهها في التشوز؟ فاكرين حلناها ازاي؟ تعال نحلها تاني. 2 probability of B، ها مالها؟ equal probability of B داش. يلا نشيل دي ونحط مكانها 1 minus probability of B equal 2 probability of B. هطرد ده الناحيه الثانيه يبقى 1 وهنا 2 probability of B plus probability of B بس، يبقوا 3 probability of B equal 1. هودي 3 بالديفايدد يبقى probability of B equal 1 over 3. حليت زيها في التشوز بالظبط. هو عاوز اليونيون بس قال لي يا مستر خلي بالك من حاجتين. اول حاجه انا عاوز اليونيون في الجنرال. اليونيون عباره عن ايه؟ A بلس البي ماينس الانترسكشن. يلا الاي بكام؟ هاف، والبي انا لسه جايبها هنا كام؟ 1 اوفر 3 ماينس الانترسكشن اهو هو اداهولك 1 اوفر 6 يطلع 2 اوفر 3. طب عايز ميوتشوالي اكسكلوسيف. يا مستر يعني الاثنين بعاد عن بعض. حضرتك عاوز اليونيون في حاله الميوتشوالي اكسكلوسيف يبقى probability of A بلس probability of B. انا حاسس ان الكلام هيخش في بعضه. تعالوا نقسم السبوره كده عشان بس ما نتلخبطش. يبقى الاي بكام؟ هاف، والبي انا جبته بايه؟ ثيرد، يطلع 5 اوفر 6. بس كده خلاص، بس كده خلصنا. لا خلصنا السؤال مش خلصنا البي دي اف، لسه باقي 4 اسئله بالظبط. يلا ما قالش اي حاجه، يبقى ده جنرال، يبقى probability of A بلس probability of B ماينس probability of A intersection مع B. يا سلام سلم. 3 على 8 بلس 5 على 8 ماينس 1 على 4 يديني برضو تقريبا 1 على 4 تاني. استنى هحسبها اتاكد. 3 اوفر 8 بلس 5 اوفر 8 ماينس 1 اوفر 4. ايه ده؟ استنى يا جماعه انا عملت حاجه غلط. 3 على 4. سوري كويس ان انا حسبتها. يلا بيقول لك اثبت لي ان هو probability of B بكام؟ 5 على 8. طب الايه داش 1 ماينس probability of A. يا سلام سهله قوي. 1 ماينس 3 على 8 يطلع برضو ايه؟ الله طلعوا زي بعض. بس خلاص ايه العبط ده؟ سؤال سهل قوي. فيهاش حاجه. جنرال، ها جنرال. يلا اليونيون probability of A بلس probability of B ماينس probability of A intersection مع B. يلا ماليني ارقام. 0.6 بلس 0.5 ماينس 0.3 يطلع 0.8. ال A ماينس B يبقى probability of الحرف الاولاني ماينس الانترسكشن، يعني 0.6 ماينس الانترسكشن اللي هو 0.3 يطلع 0.3 تاني. يلا اللي بعده عاوز الاي داش يبقى 1 ماينس probability of A، يبقى 1 ماينس probability of A اهي 0.6 يطلع 0.4. احسبها لوحدك هتلاقيها طلعت كده.
ماشي، اخر سؤالين. خلاص هانت ها. عاوز non occurrence of ال A. يا سلام، يعني non occurrence of ال A؟ يعني probability of A dash. طب ما ليها قانون 1 minus ال probability of A، صح؟ يبقى 1 minus اللي هناك 0.7 يطلع 0.3. كده خلصت أول طلب. عاوز ال probability of occurrence of ال event A من غير ما ال B يحصل. يعني ايه الكلام ده؟ يعني عاوز A يكون موجود وال B ما يكونش موجود. طب ما دي اسمها A minus B. بتتجاب ازاي؟ probability of ال A minus ال intersection. ال A معانا الحمد لله اهي 0.7 minus ال intersection اللي هي 0.4 تطلع الإجابة 0.3. هي خلصناها، لسه باقي سؤال واحد. probability of occurrence of one event at least يعني معناها يونيون. يبقى probability of A plus ال probability of ال B minus ال probability of A intersection مع B. يلا ال A بكام؟ 0.7. ال B بكام؟ 0.6. طب والانترسكشن 0. كام؟ 4. تطلع الإجابة 0.2. اتليست معناها إيه؟ آخر سؤال في البتاع في الكتاب. 15 كورة، 6 منهم ريد، والستة الريد مترقمين من 1 ل6. ريد 1، ريد 2، ريد 3، ريد 4. ايه العبط اللي انا بعمله ده؟ ريد 5 وريد 6. يا رب التانيين ما يكونش كتير. يا نهار اسود 9. ماشي، وربنا لا اجيب الايه؟ كنت رايح اجيب اللون الاخضر بس حسيت ان انا ما رسمتش الاحمر بالاحمر، رسمته بالازرق. طب معلش بقى، انا عايز ارسمه بالاخضر. هي بقى انا ونوت معرفش ليه. يلا مترقمين من اول 6، يبقى مترقمين من اول 7. يبقى 7 جرين، 8 جرين. ايه العبط اللي انا بعمله ده؟ معرفش يا جماعه، انا حاسس ان انا زهقان. انا اسف ان انا بعمل العبط ده. 11 هم اخرهم كام؟ 15. حاضر. 13 جرين، هكمل على هدومي شكلي. 14 جرين، 15 جرين. ولا اعرف ايه العبط اللي انا عملته ده بجد مش فاهم. ما علينا. عاوز ايه؟ ريد اور اود. اور معناها يونيون، يعني هاخد كل الريد وكل الاود. الريد 6 وكمان معاهم ده اود 7 8 9 10 11. يبقى الإجابة 11 على 15. يا ساتر يا رب. يعني ايه اور؟ الاتنين مع بعض يونيون. فخدت كل الرد وكل الأود وجمعتهم. الرد طلعوا 6 والأود طلعوا 5. يبقوا 11 اوفر كام؟ طب عاوز جرين اند ايفن. اند يبقى لازم يكون جرين وفي نفس الوقت ايفن. يبقى انا مش هبص على الرد خالص، هبص على الجرين بس في نفس الوقت يبقوا ايفن. عندنا ال8 ادي 1، ال10 وال12 وال14. كم اختيار؟ 4. يبقى 4 اوفر 15. finished. خلصنا الالجبرا. 3 فيديوهات، 3 مراجعات، كل واحده فيهم لما الدنيا ولما الافكار. انا كده وفيت بوعدي. ما عليك يا صديقي غير انك تذاكر كويس وتسيبها على ربنا وعليا. وخلي بالك احنا كده برضو ما خلصناش، لسه في مراجعات ليله الامتحان. اشوفك على خير. خد بوسه لحد ما اشوفك تاني. باي باي.